السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي mes recettes et astuces. ان شاء الله حنديرو كيف كيف حلوة تاع الفرماج بال gaufrette. يعني هي حلوة اقتصادية وتقطع لكم بزاف، يعني quantité تستعملوا مقادير صغيرة mais تقطع لكم بزاف la quantité تاع الحلوة. donc هذه هي حلوة تاع ال fromage وال gaufrette، déjà من اسمها تعرفوا. donc نسحقوا فيها الفرماج. نبداو بالمقادير. انا عندي هنايا deux fromages portion Kiri، pardon. اللي ما عندهاش كيري دير Vache qui rit normal، يعني deux portions. عندي هنايا 125 غرام زبدة على درجه حرارة الغرفة، يعني ramollie كما راكم تشوفوا طرية. نسحق مغرفه ونص، يعني مغرفه bombée ونص sucre glace تاع ماكله مغرفه. نسحق gaufrette bien sûr كيما حبيتو، تحبوا vanille تحبوا choco، اللي عندكم متوفر شروه. donc هنايا انا حنرحيه كيما هنا هذا ال paquet يوزن لي 175 غرام، انا حنرحي paquet ولا ما كفانيش نزيد ال deuxième. نسحق بطبيعة الحال la vanille، قريصه ملح، ونسحق هذا الكاطو يتعسل. donc العسيله ماشي شوفوا ماشي ثقيلة، نشوف راكم تشوفوا استنى، عسيله ماشي ثقيلة وماشي خفيفة هكذا، يعني ماشي ثقيلة وماشي خفيفة. تقدروا تخدموها، ديروا كاس سكر كاس ماء وبرنص برج قارص، خليهم يغلو مليح. كي يبدا شوية يتقال لكم طفولو، يلازمش يعقد، كي يبدا يتقال شوية نحوه parce que حنعسلو باش نعسلو به ال gâteau. و bien sûr نسحق مغرفه صغيرة تاع قهوة la levure chimique. voilà نبداو directement. هاي ليك نبداو بالزبده، بسم الله. يعني هاي طرية، لازم تكون طرية هكذا باش تخدموها. قبل ما نخدمها لازم نحل الفرماج تاعي. voilà ندير لها شوية قريصه، يعني قريصه، ما قلتش انا الملح parce que باش ما تجينكمش مالحة bien sûr، déjà ال fromage شوية مالح. donc ندير الفرماج هذاك تاعي ونبداو بسم الله. voilà عجنوها. voilà راني خلطت مليح هذاك الفرماج مع الزبدة تاعي، وكنزيد ال sucre glace، قلنا مغرفه مقبه يعني bombée plus نص sucre glace. انا كندير la vanille، يعني مغرفه لاباس عليها، يعني كثروا مليح la vanille قد ما تجيكم فيها الريحة تجي مليحة. voilà voilà دوكا ندير بالعقل الفارينه. alors كيما راكم تشوفوا باش ندير la levure تاعي، يعني لازم نديرها فوق الفارينه، ما نحبش نديرها وحدها. voilà يعني الفارينه ما عندهاش مقدار، وعلاش؟ parce que حطموا بها. donc كنقول لكم 500 غرام مانيش عارفه، دوك ترفد لي على حسب واش ترفد لي، donc je sais pas. يعني معمره هنا 500 غرام mais on verra. حندير la levure، ها هي قسم غرفة تاع قهوة، هي voilà et je mélange. يعني تجي بنينه هاد الحلوة، انا ça fait des années راني نديرها، يعني قلت علاش pourquoi pas اليوم نشارككم بها parce qu'elle est facile وتقطع لكم بزاف تمتم طيبوها. donc لهنا نبدا نزيد الفارينه حتى تنطم لي. voilà يعني هاي ليك نطمت، شوفوا فاش تجيكم هكذا، لازم تجيكم هكذا يعني باش تتحربش لكم، parce que انا مانيش حنديرها des boulettes ولا راني حنديرها des losanges. voilà ندي شوية donc هاوليك درنا حربوش. donc قطعوهم، متقطعوهمش كبار بزاف، حبه صغيرة يعني هذا الدواء قطعو هكذا. donc نسقموهم bien sûr، ما نخلوهمش هكداك. voilà يعني هكذا تحفوهم باش يجوكم des مقرطات شابين. Voilà. يعني حلوة سهلة هذه، ماهيش حتطلب وقت كبير، يعني غير في الصاله c'est tout. من بعد الطياب بيفي طيب parce que فيها الزبدة donc خفيفة. Voilà ديروا هكذا كيما راك تشوفوا فيا، تحفوا يعني الاخر تاعكم، الحبة تاعكم باش يجوا كاع شغل كيف كيف، يجيكم نفس القياس. Voilà راني كملت فصلت كاع المقرطات تاوعي. انا راني déjà كي كنت نفصل فيهم كنت نسخن في ال four تاعي على 180 درجه. دوك نديرهم يطيبوا de toute façon ما يدوش بزاف الوقت، واحد ل 15 دقيقة، ما لازمش يكحالوا، يعني يدو برك une dorure، يعني يولوا dorés شوية وخرجوهم كيما مقروط اللوز، يعني يبيضوا شوية وخرجوهم parce que من بعد يتعسلوا. وانايا دوكا هادو نديرهم يطيبوا وروح نرحي ال gaufrettes تاوعي. Donc voilà هذا ما خرجت الكاطو تاعي، استغرق لي واحد 17 minutes maximum على 180 درجه. دوك انا هذا واش ندير له، خليه يبرد تماما، ما تعسلوش دوكا، لازم يبرد bien. كي يبرد لكم مليح من بعد نعسلوه ونديروه في ال gaufrettes تاعنا. انا بعد ما يبرد لي انا نولي لكم باش نكملوا la suite تاع الكاطو تاعنا. نشوفكم من بعد. Voilà كيما راكم تشوفوا اي بردت لي الحلوة. دوك نغطسوها كاع نغطسوها في العسل تاعنا هكذا، لا تشرب شوية. الا غطسوها مليح لازم تدخل شوية هذاك العسل يدخل لداخل باش تزيد تطرى لكم هكذا. Voilà انا نديرها هنا، نزيد تقطر شوية parce que sinon تاكل لكم بزاف ال gaufrette كي تكون مشمخه بزاف. دوك راني كملت التعسال انايا هنا، نجيب ال gaufrette تاعي المرحي كما راكم تشوفوا. وهنا وجدت كيسات، يعني غير ديروهم هنا، ديروهم في الكيسات هكا باش تربحوا الوقت directe. يعني انا عسلتهم la première fois كما راكم تشوفوا. دوكا واش ندير، نعاود نغطسهم كما راكم تشوفوا هكذا، نعاود نغطسها tout de suite هكذا كما راكم تشوفوا، نقطرها شوية ونرميها هنا. يعني غير ديروها parce que la première fois باش تشرب لكم مليح، la deuxième fois باش ترموها هنا ويشد لكم هذاك الاخر ال gaufrette. J'arrive pas à prononcer gaufrette، مش عارفه علاه اليوم هكذا. يعني و gardez la forme، يعني حنا ال but تاعنا يتغطى mais تقعد مقروطه تبان هكذا، يعني اطولوا الشكل تاعو و camouflez en même temps الحبة تاعكم هكذا، يعني تجيكم الحبة مقروطه en même temps مغطيه، ولا هذاك الاخر ال gaufrette يشد روحو. Voilà donc نتوما غطسوه في الاول بالعسل ومن بعد la deuxième fois زيدوا عسلوه ورموه directement في ال gaufrette تاعكم كيما راكم تشوفوا. يعني انا قلت اني نواصل نكمل انا الحبيبات تاعي كامل هكذا. Donc عسلوه la première fois خلوه يشرب مليح، la deuxième fois زيدوا عسلوه ورموه directement في الاخر. يعني شوفوا الحبة تشد الشكل تاعها. Donc هاوليك حنرميه في العسل voilà، ونرميها لهنا ونغطي. تحبوا انا قطعتهم شوية كبار، نتوما نقصوا قطعوهم شوية صغار، يعني تجيكم حبيبه صغيرة على هذه. انا قطعتهم كبار شوية، يعني شفتوهم هما كانوا يبانوا صغار mais ينتفخوا لي، هما ينتفخوا في parce que فيهم la levure، نقطعهم شوية صغيورين تجيكم سوا سوا، يعني الحبة ما تجيش كبيرة بزاف. Voilà نتحفوها برك، نعطوها la forme تاع المقروطه تاعنا. Voilà هايلك. Donc انا نكمل كاع الحلوة تاعي ومن بعد نولي لكم. Voilà donc la touche finale هايلك كيما شفتوها. هذيك الحلوة تاعنا شوفوا كيفاش جات، يعني شباح، يعني كي تحطوها في الطابله تحمروا وجهكم بها، malgré يعني كي يعني malgré سهلة والمكونات تاعها يعني بسيطين، ولكن شابه يعني كي تشوفيها، و même في البنه صدقوني بنينه، parce que chaque fois نديرها يعني ما تقعدش، يعني فوماج بنين والعسل quand même ثاني، وال gaufrette، surtout ال gaufrette الدراري يحبوا les gaufrettes. نتوما تقدروا في عوض ديروا gaufrette تقدروا ديروا الكاوكاو، mais pour changer، parce que حنا منين نعرفوا حنا نمرغدو دائما toujours في الكاوكاو، هكذا de temps en temps واحد يبدل يمرغد، يعني ي enrober هذوك الكاطو اللي عنده في ال gaufrette، ça change un peu. نوريكم هنا حبه parce que طرية donc كسرت لي في يدي، شوفوا كيفاش جاي، هاولي كيفاش يجي داخل، شوفوا يعني تجي tellement طرية، يعني معروفة الحلوة تاع الزبدة ramollie تجي دائما هكا مفرته وتجي بنينه، يعني صدقوني هايلة. تقدروا اللي تحب زيادة برك في القلب تاعها، يعني كي تجي حديروا الحربوش كيما زعما المقروط، ديروا حلوة الترك في الوسط، اغلقوه، roulez وه وقطعوه، يعني زيد في البنه هذه، يعني زيد juste يعني une proposition اللي تحب تزيد دير حلوة الترك في قلب هذا ال gâteau. Voilà، donc c'était notre gâteau، يعني حلوة ال fromage وال gaufrette. J'espère عجبتكم الوصفه. ما تنساوش برك الاشتراك في القناة تاعي وتضغطوا على رنه الجرس هكذا باش يجيكم جديد à chaque fois. نقول لكم خلصت الوصفة تاع اليوم، تهلاو في روحكم، صحة فطوركم، à la prochaine vidéo بحول الله، سلام.